السلام عليكم مشاهدين قناة هيري كويزين، مرحبا بكم فيديو جديد من محلكم محل هيري كويزين لبيع الاواني المنزليه. التذكير بالنسبه للناس لاول مره كيشوفوا القناه، راه حنا كنتواجدوا في مدينه تماره في مشروع ولاد مطاع قرب الشركه العامه لا بنك سوسيتي جينيرال. راه حنا كنتواجدوا على اليمين ديال الشركه العامه، جينا في الصف ديال لانيمالري بيت كلوب والتريتور غران بوفي. بالنسبه للناس اللي كيكونوا جايين على اسواق السلام فكيفوتوا الرون بوين الكبيره ديال اسواق السلام في اتجاه تماره. الرون بوين الاولى لا، الرون بوين الثاني كيهبطوا عاود كيحسبوا جوج ديال الرون بوينات، الاول لا الثاني راه غيبان لهم الشركه العامه. راه حنا لاصقين في الجنب ديال الشركه العامه، فكنقول لكم مرحبا بكم ومرحبا بزبنائنا الكرام. كيف ما كتشوفوا معايا الطويله ديال هذا النهار طويله متنوعه، كنتمنى ان شاء الله انها تنال الاعجاب ديالكم. الجديد والمفاجاه ديال هذا النهار هما السطوله ديال الزيت ديال اينوكس، الماركه اللي زوينه وعدناكم اننا غادي نوفروها لكم. راه توفرات شي حاجه اللي كاليتي وزوينه بزاف، فكنتمنى ان شاء الله ان هذا الفيديو هذا ينال الاعجاب ديال زبنائنا الكرام. اول حاجه نبداو بهاد السليلات هادو ديال الخبز، هاد لي باني ديال الخبز كيف ما شفتوا معايا الشكل ديالهم كيجيو بحال هكذا. عندنا هنايا 3 ديال الشكيلات، كاين هذا اللي كيجي ريكتونغولار بحال هكذا، هنا فيه هاد لي موتيف هادي ديال باري، هنايا لا تور ايفيل، فيه هاد الريكتونغولار كي قلت لكم، وفيه هذا اللي اوفال، وجاي فيه هذا اللي كيجي بحال هكا داير، وكاين هاد الشكل هذا اللي فيه هاد الموتيف هذا الاشاره فقط. فهادو كلهم راه كيمكننا نزولوا هاد الثوب هذا ونوليو نرجعوه ملي كنبغيو هكذا نصبنوه. الثمن ديالو هو 30 درهم. كاين ايضا هادو ديال اللي كيجيو هكذا على جوج كيف ما شفتوا معايا الشكل ديالهم كيفاش مخدومين. هنايا الجنيبات ديالهم مخدومين هكذا بهذا البغودغي هذا، كيجي صراحه مزيون وشي حاجه اللي مزيونه بزاف. كيف ما شفتوا معايا الشكل ديالو هنايا في هاد الشده ديالو من هنايا وباليديدات. هنا هذا الانوكس مصبوغ بالكحل كيف ما شفتوا الشكل ديالهم كيجيو على جوج. هاد المره راه توفروا بثمن اقل من المره اللي فاتت، هاد المره وفرناه لكم ب 120 درهم فقط. التذكير بالنسبه لهادو ديال لي سوبلا ديال السيليكون حتى هما راهم توفروا اللوينات هاد المره كيف ما شفتوا معايا لوينات اخرين. هادو كيجيو على جوج، كتجي سوبلا كبيره وحده صغيره وحده كبيره. الشكل ديالهم كيف ما شفتوا معايا 4 ديال لي موتيف اللي فيه. هادو الصراحه مزيونين بالنسبه للسخونيه، شي حاجه اللي زوينه بزاف. هكذا كنحطوا عليهم البريردات ديالنا فوق البلاطو ولا الطبسيل ولا الطاجين، صراحه كيتحملوا السخونيه والحماوه. وكي قلت لكم كيجيو فيهم جوج، واحد صغير وواحد كبير. حتى بالنسبه للبراد كنمكن نحطوا البراد مثلا كيكونوا جوج، الصغير والكبير كيكونوا هكا جايين مواتين بجوج بهم هكذا في البلاطو، كيجيو مزيونين وعاطين منظر زوين، وميم طون كيحافظوا لينا على البلاطو ديالنا اللي حطينا فيه. الثمن ديالهم دائما هو 20 درهم. هاد النجيمات ديال لافابو حتى هما راهم توفروا كيف ما شفتوا معايا 3 ديال اللوينات دائما راهم متوفرين حاليا. بالنسبه للناس عشاق اللون الكري كنقول لكم سارعوا، راه اللون الكري متوفر دابا حاليا. مرحبا بالجميع، 13 درهم دائما كيف ما متعودين معنا. تذكير بالنسبه للمرايه، الناس اللي كانوا جاو على قبلها كنلقاوها تسالات ما حطيناهاش، كانت جات مورا الفيديو اللي كنا حطيناها المره اللي فاتت، ما كناش دوزناها لكم لان كانت باقي ما وصلت ديك الساعه. راها موجوده متوفره. كي قلت لكم هذه كانت هميزه بين الهميزات اللي كنبغيو نشاطروهم معكم. الثمن ديالها كيكون بحال هادو كيكون شويه مرتفع، فحنايا دائما كي كنقول لكم ملي كتكون هكا شي هميزه راه حنا كنوفروها كنتقاسموها معكم. الثمن ديالها هو 35 درهم فقط. هنايا ندوز معكم لهنا عندنا هاد لي كوب هادو ديال الديسير ولا ديال لي فرويساك ديال الحلوه ديال اللي بغينا الصراحه نحطو فيهم. كاين هاد الشكل هذا اللي كيجي هكذا، وكاين هذا اللي كيجي هكذا غارق كيف ما شفتوا معايا. الزاج ديالو شي حاجه اللي نقيه وزوينه بزاف. هنايا كيف ما كتشوفوا حتى الخدمه ديالو خدمه زوينه بزاف، الشكل ديالو انيق بزاف، خصوصا ملي كيجيو هكذا مجموعين بجوج بهم منزلين فوق الطبله كيعطي رونق وجماليه للطبيله ديالنا. كي قلت لكم هادو كيمكن نستعملوا فيهم بزاف ديال الحوايج. الثمن ديالهم هو 80 درهم، لا بالنسبه لهادي ولا بالنسبه لهادي، الثمن ديالهم هو 80 درهم فقط.
عندنا هاد الكويسات هادو اللي كيجيو على 6 كيف ما شفتوا معايا. الشكل ديال الكاس فيه زويقه هكذا روميه جايه الصراحه مزيونه، والشكل ديال الكاس كيلمع كيف ما كتشوفوا معايا، زاج نقي وزوين بزاف. الشكل ديالو حلو بزاف حتى هو. كيجيو على 6، الثمن ديالهم هو 60 درهم. وكاينين هاد الكيسان هادو اللي كيكونوا هكذا، اما العصير اما الماء، كيبقى كل واحد شنو يستعمل فيهم. حتى الشكل ديالهم كيفاش جايين هكا نازلين كيمكن تستعملوهم حتى بالنسبه لي كلاص وبالنسبه لي فخوي ساك، عفوا السلطه دو فخوي، كيجيو صراحه مزيونين. حتى بالنسبه للشكل ديالهم لي كلاص كيجيو زويونين. الثمن ديالهم هو 45 درهم. هادو كيجيو على 6 حتى هما، وكيف ما كتشوفوا اللمعان ديال الزاج دائما زاج نقي وزوين زوين بزاف. عندنا هنا واحد الباكي ديال الزليفات اللي كيجي الشكل ديالهم هكذا، كيجيو على 6 حتى هما. الثمن ديالهم هو 35 درهم. هادو زليفات ديال الزاج 35 درهم، 6 ديال الزليفات. التذكير بالنسبه للمنظمه العجيبه حتى هي راه توفرات كيف ما شفتوا معايا. هذه راه توفرات اللوينات ديالها اللي توفروا فيها ها هما. هاد المره توفر الباج المارون والكري. هذه الصراحه شي حاجه اللي رائعه بالنسبه للبيوت ديالنا، لا بالنسبه لوليداتنا هكذا تقيشرات. بالنسبه للملابس الداخليه ديالهم كنفرقوا ما بين وليدات وبنيتات. حتى بالنسبه للالوان لي كولور، مثلا كندير الوليد في لون والبنيته في لون اخر، كنظموا فيهم الصراحه وكيتخشاو في قلب البلاكار، يعني في داك المجوره ديالنا ديال لي كومون ديال الكوافوزات كتخشاو فيهم. كيجيو زوينين مرتبين على حسب الكبر، كل وحده والكبر اللي عندها، اما 2 يا اما 3. كيجيو الصراحه رائعين بالنسبه للتنظيم. كاينين الناس اللي داروهم حتى بالنسبه هكذا الكوزينه، مثلا لي تيزان، الناس اللي كيستعملوا دوك لي ساشي ديال لي تيزان كيستعملوهم. الناس في هكذا يديروهم هكذا مثلا في البيرويات ديالهم اللي كيستعملوا هكذا بالنسبه للشاي وقهوه وهذا، كيستعملوا فيهم داك المسائل ديالهم. كتجي صراحه زوينه ومنظمه وشي حاجه اللي متيوله هكا زوينه. نفس الثمن خليناه لكم بنفس الثمن باش حطيناه المره اللي فاتت اللي هو 25 درهم فقط. هنايا هادو ديال هاد السوبيرات هادو اللي كيجيو هكذا على 3. هنايا كيف ما كتشوفوا معايا البديع مرخم هكا، جاي مرخم بالبيض والكحل، والمغطى ديال السيليكون كيف ما شفتوا معايا كتسد باحكام، لان عندها هاد هنايا هاد الجوان هذا ديال السيليكون حتى هو كيزيد يحكم الاغلاق ديالها. كيف ما شفتوا معايا كتسد مزيان، كتجي على 3. الثمن ديالها هو 70 درهم. هادو لي التذكير لي كاش ديال هاد السيليكون ديال الطواليت حتى هو راه متوفر بالنسبه للناس اللي كانوا لقاو الساله. هذا للتذكير فقط، راه متوفر كاين حاليا في المحل. مرحبا. ندوز معكم هنايا لهاد البيوت هذه اللي حتى هي كنتو طلبتوا مني اننا نوفروها لكم. راها كاينه دابا حاليا متوفره. هذه ديال الضوء الاشاره فقط، هذه راها ديال الضوء. هنا كنشارجيوها واحد 5 ديال الدقائق، 5 حتى 7 ديال الدقائق، وكتبقى شاده لنا سخونه سخونيه حتى فوق 2 ديال الساعات. صراحه كتشد سخونيه بزاف بزاف. الناس اللي كيعانيو من البروده هذه الصراحه الدواء ديال البرد، شي حاجه اللي زوينه كيف ما شفتوا معايا. حتى بالنسبه لهذا البرد هذا، حتى بالنسبه للناس اللي ماشي مرض، فهكذا كنخشيوها هذه ملي كتسخن وكنديروها هكذا وسط الفراش ديال وليداتنا ولا معانا هكذا كتسخن لينا الفراش. صراحه شي حاجه اللي زوينه وعمليه بزاف بزاف. والثمن ديالها ثمن جد مناسب، ثمنها هو 55 درهم فقط. القريعه ديال الزيت هذه هذا اللون الاسود حتى هو متوفر. هذه اللي ما كتجي هكا مصبوغه بالكحل من هنايا راه فيلطاج بالنسبه للمغطى ديالها. واللي زوين فيها هو التشديده ديالها هكا كتشد، كتحكم حتى بالنسبه للشده. فهكا حتى لا هزا شي واحد تنهزوها وليداتنا هكا صار ما كنخافوش، حاكم محكومه هكا حتى في الشده ديالها. الثمن ديالها هو 35 درهم. وكاينين هادو حتى هما هادو ديال الزيت، زياتات اللي كيجيو هكذا على 2. هكذا كيمكن نديرو فيهم الزيت من السم كل واحد باش من السم. كنحطوا هذه كتجي فوق الطبله هكا محطوطه فوق الطبله، كتجي مزيونه الصراحه والمنظر ديالها زوين. وكي قلت لكم كنديرو هكا زويته بلديه من السما، كل حاجه باش من السما كتجي زوينه وعمليه كيف ما شفتوا معايا. حتى بالنسبه للكبه ديال الزيت كتكون زوينه. الشكل ديال الحله ديالها ولا ديال السده كيف ما شفتوا معايا. فهكذا كنديرو غير القياس ديالنا. مثلا بعض المرات كنكونوا حاطين بيتزا ولا هذا كنبغيو هكا نسموها، فهادو كيجيو مزيونين هكا منزلين فوق الطبله. الثمن ديالها هذه المره جات ناقصه على المره اللي فاتت، ثمنهم هو 50 درهم.
بالنسبه لهادو ديال الغموليه حتى هما راهم متوفرين كيف ما شفتوا معايا لي زاغوم كاملين راهم كاينين. عندنا هادو ديال الورد اللي على 3 ديال الاشكال، كاين هاد الشكل وهاد الشكل وهذا ديال هادو ديال الورد، وكاين هذا ديال صابون مارسي حتى هو متوفر، وكاين هذا ديال الخزامه. هذا للتذكير فقط، راه ماشي غير بالنسبه للغموله هكا وسط البلاكار مع الحوايج ولا مع الملايات. ايضا كان كاينين دي كليونط اللي قالوا لنا بانهم كيديروهم حتى في الحمام، كتعلقها في الحمام هكذا، عندها هاد العليقه هذه ملي كتعلق، ملي كنزولوا هكا هاد البلاستيكه هذه كنعلقوها من هنايا وكتعطي ريحه زوينه زوينه بزاف في الحمام ولا في قلب الدار هكذا، مثلا مورا الباب ديال الفصيل، ولا كنحطوها كتجي كتعطي ريحه زوينه للدار، و ميم طون راها فيها التعقيم حتى بالنسبه للغموله، ما كتبقاش الغموله كدور في الدار. شي حاجه اللي زوينه بزاف وبنفس الثمن، باش دائما كنحطوها لكم 15 درهم. الشبكه ديال هاد المنظمه ترونسبارون حتى هي راها كاينه 15 درهم تذكير فقط. هذه راه بلاستيك ديال تركيا، شي حاجه اللي زوينه وصحيه كيف دائما متعودين معنا، بلاستيك دائما صحي تركيا 100%، والثمن دائما جد مناسب. اخر حاجه ندوز معاكم هما هاد السطوله هادو، كيف ما وعدناكم اننا غنجيبوا لكم سطوله ديال الزيت الماركه اللي طلبتوا منا اننا نوفروها لكم، ماركه تركيه، شي حاجه اللي زوينه بزاف الصراحه. طوب هادو شي حاجه اللي طوب زوينه بزاف في الخدمه ديالها ولا في الشكل ديالها، لا في الاتقان ولا في الانوكس ديالها، شي حاجه اللي زوينه كيف ما شفتوا معايا. الشكل ديال الانوكس ديالها، الخدمه ديالها مخدومه مزيان، لا من التحت ولا من هنايا الجناب ديال هذا، ولا بالنسبه للروبينيات كيف ما شفتوا معايا الشكل ديال الروبيني كيفاش داير، شي حاجه اللي صحيحه ومتينه تبارك الله. وحتى بالنسبه لهذا السده ديالها كيف ما شفتوا كيفاش كتسد باحكام هنايا، راه ما يمكنش يدخل الريح نهائيا الزيت. الشكل ديال السطل كيجي بحال هكا، شي حاجه الصراحه اللي رائعه. هاد السطوله بالشوفه ديالهم راهم شاكرين راسهم، شي حاجه اللي عن تجربه، شي حاجه اللي زوينه. رحنا خدمنا بهم، ماشي هذه اول مره غنخدموا بهم، فايت خدمنا بهم وطلبتوا منا اننا نوفرهم لكم، كنا موعدينكم انهم اون فوا غيدخلوا راه غادي ندوزهم لكم. كنتمنى ان شاء الله ان الناس اللي بغاوهم يديروا يلتحقوا بالمحل باش يستافدوا من هاد السطوله هادو ديال الزيت. وفرنا لكم القياسات كيف ما كتشوفوا معايا، وفرنا لكم 11 لتر، الثمن ديالو هو 800 درهم. 11 لتر هذا بالروبيني كيف ما شفتوا معايا الشكل ديالو 800 درهم. عندنا 17 لتر 900 درهم. عندنا 36 لتر هذا بالروبيني 36 لتر 1300 درهم. عندنا 36 لتر بلا روبيني 1200 درهم. وعندنا 50 لتر 1400 درهم 50 لتر، كميه جد محدوده. فكنتمنى ان شاء الله ان الناس اللي كانوا طلبوا منا اننا نجيبوا لهم هاد السطوله هادو والقياسات، خصوصا ال50 كنأكد عليها، خصوصا ال50 كنتمنى انهم يلتحقوا بالمحل باش يستافدوا من هذا العرض هذا، لان الصراحه شي حاجه اللي زوينه والكاليتي ديالهم زوينه بزاف. كنتمنى ان شاء الله ان الكل يستافد. داكشي علاش كنأكد دائما على القضيه ديال البارطاج ديال الفيديو. ف الحاجه كيكون شي واحد اللي ما شافش الفيديو على يومين ولا 3 ايام ما كيجي فين يشوف الحاجه اللي بغا، حتى كيكون فات الفوس وما كيلقاش السلعه متوفره. فكنتمنى ان شاء الله ان القضيه ديال البارطاج حتى هي تدعمونا بها. كان هذا هو الفيديو ديال هذا النهار هذا. كنتمنى ان هذا الشيء اللي قدمنا لكم يكون نال الاعجاب ديالكم. بالنسبه للناس اللي اول مره كيشوفوا القناه كنتمنى انهم يشتركوا معنا في القناه، يفعلوا الجرس باش دائما يوصلهم كل جديد. ما تنساوناش بلي جيم والكومونتير والبارطاج. كنتمنى لكم الصحه والسلامه، وكنضرب لكم موعد الاسبوع المقبل باذن الله، ومع السلامه.